تفضل. هي هذه يا بنت الأجواد، ودي تونس معك. اشرب الماء. أنا ودي تونس بيك. يا سبحان ربي اللي يشوف وجهك يقول سبحانه بعالي سماه، خلى قلبه در وصوره به الوجه. اشرب الماء يا وجه الخير. اللي لد بعيونك يا حمدة يقول نور القمر طالع منها. علامك تهذي ولا تدور الفاينة عندي؟ أنا حمدة حرمة الشيخ رداد اللي انشلك من الموت، لو ما انت صويب وضيفنا تخلك ترحل من البيت الحين. أنا ما دور الفاينة يا بنت الأجواد أبد. أنا أندم على كل لحظة تعدك، أنا أندم يدعج العينين تحدك. لا تحاتبني، هذا احتذاري بيدك. شلون القصيدة أغى من قلبي. لعاد خلها بقلبك. تعجلت يا غليس، ما تقدر تصبر. بسيطة يا حمدة، لو ما لين يصيب عندك ما جئتك هني. والله لا أخذك لو انذبح وشيل دمي بالبطين. وادر ما علمت رداد غير انه يذبحني. لا يذبحني الضيف، ما يقدر ما يسويها. وين ما علمت رداد تريدني؟ بالله تريدني؟ لكن الحين أشوفها تدلل. اللي مثلك يا حمدة لزوم أن تدلل. يا زينك يا حمدة ما علمت رداد تدللي. تجين محرم، انت ما تعرف العوايد. اعرف، لكن ودي اشوف وجهك يا بنت الاجواد. ارجع لمكانك يا شين. الزم مكانك ولا اصيح ولم العرب عليك. صحيح انك رجل ما تستحي. ارجع مكانك ولا اذبحك. ودك تذبحيني؟ اللي مثلك يستاهل الذبح. ارجع مكانك. ارجع، انت فهمتيني غلط يا بنت الاجواء. ارجع لمكانك. خسارة المعروف بيك. وش السالفة يا حمدة؟ اسوق عليك الله لما ينكال وما ينهال. تعلميني وش بلاج ضيفك. ضيفي علامة ما هو رجل زين. وإيش؟ وإيش السالفة؟ أبد أدري وش أقول. حمدة علميني بكل شيء، قولي. تنطيني وعد إنك ما تعذيه. عودة وش الهرج؟ ضيفك دور الفاينة عندي. خس شاربه. وعدني انك ما تعدي، خلها يروح الهلو. خس البايق يا خسارة المعروف بي. المعروف مع الله ما هو معه. زين زين
بهربة. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. يا ضيف يا ضيف يا ضيف، قم قم قم، روح لأهلك. عسى ما شر. شرب وجهك، مش من قدام وجهي قبل ما قط راسك. ليه يا وجه الخير؟ لأنك بايق. اخص وجه. أنا ما أسمح لك طول عمرك، أنا ضيفك. لأنك ضيفي وأقدر أذبحك، ما أريد أحمل عارك. أنا صويبي رداد، وين أروح؟ ما أقدر أمشي. هذا حصاني وهذه بارودتي، خذهم. لكن ما أريد أشوف وجهك مرة ثانية. قصرت، لكن غلطت بحقي، ومنك لله، منك لله، منك لله.